باش نرمدو فيه. شوف. نحطوها. شوف قيس يعني قيس تاع تاع هذا الورق، الكيسات الورقي هذه. نجيب لك الصينية. جيبي الصينية. هادو يطيبوا على درجه شحال شاف؟ 120 درجه مده 10 دقائق، ما يطولوش بزاف parce que ما فيش مقادير كثيرة. Voilà. كاين بزاف يعسلوه، حنا نسيبودرو عليه شوية سكر رطب. Voilà. وطريقة التزيين كيفاش نقدروا نديروا حبة لوز لاخر، نديروا مكسرات لاخر؟ لا، خلو هكاك باش يبان noix de coco، parce que الوصفة حلوة noix de coco. لا لا، ما في الغرس، في هذا احنا درنا واش درنا الحشو؟ الحشو درنا كاوكاو، درنا مغرف السمن، مغرف مزهر، مغرف سكر، voilà، ولميناه بالمزهر. ولميناه. ونقدروا نديروا حشو واحد اخر. نقدروا نديروا، عندي طريقه واحدة اخرى، donc نديروا الطريقة الثانية. Voilà. وكاين الطريقة الثانية، فن طريقه روعه روعه، اللي هي نرشوا شوية تاع فرينه. شوف نحلو هذا بالحلال. Voilà. شوف عندنا طريقة كثير هايلة. شوف.